مرحبا يا شاب الحلو. اهلا. كيفك؟ منيح. خلي لي قلبك، بدي احضر لي شي فيلم هيك بس ما يكون علي عجقه. ما تعتل هم، اصلا ما في عجقه، بتعرف طق الشتاء وهيك. ايه. في فيلم كثير حلو هون بحجزه. في قويص؟ في. ايه. يلا. ايه يلا. اعطينا من معرفتك. تفضل. تسلموا. تفضل. يسلموا. حبيبي. ايه شي تسألك، وين بقعد؟ مطرح ما بدك، فاضي. فاضي. Working on them for 2 years. Still have clearance for this raid? 10 trafficking victims. We're clear. She's there. إذا بتريد زيح راسك بتضايق شيء يعني. هلا كل هالصال الفاضية ما حكرت معك الا تقعد وراي يعني؟ زيح زيح راسك، زيح زيح، بتضايق يا اخي، شعرتك طويلة بتضايق شيء. ما رح زيح راسي. يا عم زيح راسك. My sister's been abducted. I'm gonna do everything I can to try and find her. What are we gonna do? We gotta let the cops do their job. If we don't go looking, she's as good as dead. Can't go around kicking in doors. What happened to Mia? Two guys at the club. They run girls. You know, I زيح راسك إذا بتريد، زيح بتضيع شيء. إيه علينا، لحقني لهون كمان؟ يا خيي اشلك عندي انت اشلك حريجي؟ اشني فيت احضر ببلاش، دافع مصاري مطرح ما بدي. طب ما غير انت مطرحك، ليه عم تغير مطرحي؟ زيح لي راسك بتضيع شيء. ما رح زيح راسي. شو بدك تعمل يعني؟ منو عجبك؟ لا منو عجبني. وهلو؟ لا عجبني اصلا الفيلم من اساسه مش عجبني. بنغير الفيلم حبيبي. قهوة. انه هلا صرت لحالي؟ رح موت من الزهق. يا شاب الحلو، بدي اسالك، هيدي ابو شعروت وين روح على صالة؟ على صالة رقم 4 من هون راح. على 4؟ ايه على 4. إيه تنروح نتسلى لنا نلفظ زهقت وحدة.